Hi، أنا اسمي باتريك حاتم and you're watching Disney Channel. Okay، هذا ال vlog رح يكون شيء كتير غريب، شيء ما حدا بده اياه، شيء انا ما بدي اياه، بس ضروري اعمل هذا الشغله. اللي بعد ما بيعرفني، اسمي باتريك حاتم. رح تعرفوني اقل من ورا هال vlog، بالاخر بتعرفوا ليش. نحن هلا كلنا قاعدين بالبيت من ورا الكورونا وزهقنا. صرت مزبط اوضتي 100 مره انا. هيدا خصوصا هيدي كان فيها كتير غراض، صار فيها بس ضوء، جواريري، خزانة، كله تزبط. اليوم اخذت قرار، اخذت قرار رح يريحني شوي. هو ما لازم يتاخد ولا مرة بحياتي، مش منيح لإلي، بس لازم اعمل شغله. هيك هيك نحن قاعدين بالبيت وما حدا عم بيشوفني وما عم بظهر وما عم بعمل شيء الا ابقى بالبيت. قررت اعمل شغله خاصه ب مثل ما سمعتوا، اخذت قرار احلق لحيتي على الاخر. هو ما لازم اعمل هالشيء، وانا اذا بيشوفوني اهلي بلا لحيه بيشحطوني من البيت وعلين بتتركني وما حدا بيعترف فيي. ليش؟ رح فسركم ليش. شفتوا هيدا الشيء؟ شفتوا لهيدا الشيء؟ هيدا انا من بعد ما اشيل لحيتي. شفتوا هيدا الشيء؟ هين نخبي مام. هيدا الشيء هو انا بعد ما اشيل لحيتي. Basically انا ما لازم اشيل لحيتي لانه بشبه الضفدعه، frog على القد. ليش؟ لانه انا ما عندي jaw، يعني انا وجهي بلا jaw ما فيه، يعني انا وجهي مش با با با، انا ماشي هيك. شفتوا هلا؟ هلا you think it's bad، بس بعد ما شفته بلا شعرات، كل هيدي الشغله، كل هون وهون وهون اللي بيعملوني انا رح ينشالوا. لكن يلا خلينا نبلش ال process وخلينا نفوت حيطان، let's go. قبل ما بلش بدي اخبركم ليه اخذت هالقرار. اخذت هالقرار لانه وقت تكبر اللحيه بتبلش توجعكم شوي، بتصير تفوت ببعضها توجع. صار لي زمان مشيلها على الصفر كذا سنه، واشتقت اشرب مي بلا ما يفوتوا بشواربي، واشتقت اكل بلا ما ياكلوا شواربي. هلا رح نبلش بال process. شيء كتير بشع، ما بدي اعمل هالشي، بس يلا ما حدا رح يشوفني minimum جمعتين، جمعتين بترجع بتوصل هيك. So we're gonna start. So اول شيء basically بدي شيل هيدا ال part، بدي زيح من هون. So هلا اللي رح يصير، بلشنا نشيل على صفر هون. بعد ما مش كتير عاطل، it's okay. في ناس بزيحوها هيك، انا من كم سنه زيحتها هيك، هيك مش حلو. So هلا بدي اشوف زيت ال level اللي عندي اياه. I guess بفتكر عم شوف وجهي لاول مره، عم دق بهالشي صار لي 100 سنه. This is the worst part. وقت اشيل هيدي انسى، اكيد رح اعمل كذا stage، رح اعمل بابلو اسكوبار، رح اعمل كذا شغله. اول شيء بدي اشيل هول. Guys انا عندي هول، لحيتي من هون مليانه. عادة ما بتملى الواحد لحيته من هون الا ما يكون عمره 50 سنه. Okay، في كثير عالم هيك، انا متفق. بصير يبين ال jaw line. اكيد عم بمزح، ما في عندي ولا jaw ولا line. Okay, this is so funny. ما عم صدق انا عملت هيك شيء. This is so funny. بتعرفوا هدول كثير هالشي بشع ومقلعط، بس انه كثير هدول ال yo, I'm the mayor of Southampton, Hulk Hogan. بفكر خليها هيك. You want to drink some beer with me? Let's go down to Texas and drink some beer and get some barbecue. You want to buy my apartment? My apartment is for $7 billion. I don't know what I am saying right now, but I can feel the bottom of my mouth. Hi, أنا جو أنطون، ما بتعرفوني. استلمت ال vlog تبع باتريك، ما بعرف إذا رح تحبوني، بس هو راح اختفى شي جمعتين بيرجع. عم بحس بكل شي هون، أول مرة بحس هوا، عم بعمل هيك عم بحس بالهوا. هلا تذكرت عم بعطي online classes، يعني تلاميذي رح يشوفوني هيك. انا مفكر ما حدا رح يشوفني، انا رح اظهر. شو بدي اعمل؟ اعمل يلا خلصت. okay هلا خلصنا، ومن بعد ما بنخلص هيدي الحلقة وهيدي ما بيلبقوا مع شكلي، ما بقطع ابدا، بس انه وقت كنت اصغر كنت اضرب. لا هلا مبين انه طبيعي، اذا بتطلعوا من فوق يعني لازم يكون حدا اطول مني، يعني ما حدا طلعوا من تحت. هلا رح اعمل okay مش معود على شكلي ابدا. هلا رح اعمل شيء كثير رح تضحكوا، رح نشوف reaction اريجاش mom وباب الين، هيدا رح اخوات best friend تبعي. غير باتريك. غير شخص؟ شو؟ لا بس بفتكر مش باتريك هيدا. لا رجع ولد، رجع ولد مثل ما كان. ما بصدق رجعت، ما معقول شو baby face انت. هيك بتمه مثل هو صغير، مثل ما كان عمرك 10 سنين وقت بيعمل هيك هو وبلا دقن. ما معقول، ما معقول كأنك من 10 سنين. خلص صروا موني، شو رأيكم؟ لا بالعكس كثير حلو، كثير حلو، كثير حلو. تعال عن جد انتم ما بتحبوني، شو كثير حلو، كثير حلو بجد، كثير حلو عن جد. شو حلو، معقول كثير حلو، يقبرني شو حلو. مش معقول شو بعدك صغير. تعال نوقف حد بعض. انا مش عارفك بعدك هالقد صغير. mom وباب قالوا انه حلو، اكيد عم بيكذبوا علي، بس خلينا نشوف. شو؟ You're gonna kill me? I can't look at you. I can't. I can't. حتى وقت تضحك مبين ولد. لا لا I can't. لا لا لا. سكرت الخط. ما تفرجي حدا، ما تفرجي حدا. شو؟ ما تفرجي حدا. T'es tellement stupide. C'est la même personne. ما بعرف. شو عملت لحالك؟ ما بعرف صراحة، ما بعرف. بقى انت باتريك؟ انا جو، غيرت اسم. انا هلا بال vlog. Bye. مالك ما عم بيرد. ليش؟ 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 شو صار معك؟ زهقت هالقد؟ انا قلت بريحها هيك هيك ما عم شوف حدا، بعدين ذكرت عندي تلاميذ. Bye. لا. Bye. نهار من الحياة. On my way. لا تفه، bye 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 bye. نيا نيا لك خدود تفه. ومثل ما شفتوا هيك تجرسنا، هيك بيخلص ال vlog تبعي. بعرف انه في possibility كتير ناس تعمل dislike لهالفيديو وتعمل لي unfollow من انستا و unsubscribe من يوتيوب، بس بدي اطلب منكم من بعد العذاب اللي عملته hit the like button واعملوا subscribe اذا بعدكم منكم subscribe على يوتيوب، واذا بدكم تعملوا لي follow على انستا رح يكون موجودين بال bio ال links تبع كل ال social medias تبعي، انستا، فيسبوك، وتويتر. لانه كتير زعلتكم رح احط لكم هلا cover انتم بتحبوها بتعجبكم. So بنشوفكم قريبا، ورايح اشرب حليب بالبيبروني. Turn your magic on. To me she'd say, everything you want to dream away. We are legends every day. It's what she told him. Turn your magic on. To me she'd say, everything you want to dream away. Under this pressure, under this weight, we are diamonds. I feel my heart beating. I feel my heart beneath my skin. I feel my heart beating. Oh, you make me feel.